Bien sûr, c'est pas plus facile que ça. كانت situation نتاعي الناس الكل تعرفها، كنت libre، خرجت من النادي الصفاقسي. اي joueur يظل يتمنى باش يكون في الترجي الرياضي التونسي، فخر ليا. وكي قعدت مع المسؤولين كانت الامور سلسه، معناها كانت سهله، تفاهمنا فيسع فيسع وربي سهل باش نكون في الترجي الرياضي التونسي. يظهر لي مش حاجة جديدة على الترجي الرياضي التونسي، على قد عليه باش يكون décisif مع الترجي، يعاون الاولاد اللي موجودين كيما هما باش يعاونوني. ان شاء الله نعملوا ال maximum، مش غريب على الترجي الالقاب، ان شاء الله واحد يذوق الالقاب مع الترجي، علاش لا، ان شاء الله نوصلوا للحلم الافريقي اللي انا نطمح له. Bon، يظهر لي الاولاد معناها نتسمى ولد الدار، يظهر لي دخلت الاولاد فيسع فيسع نعرفهم، groupe باهي، مش غريب على الترجي الرياضي التونسي. يظهر لي انا توليت من العائلة الترجيه، كيما نعرفهم من l'équipe nationale، كيما لعبت contre هم قبل، كيما توا جيت بحذاهم، الاولاد فرحانين بيا. هذاك علاش لازمني نخدم باش هما يعاونوني وانا نعاونهم، ان شاء الله ربي يقدر الخير ان شاء الله. يظهر لي عندكم على شكون تعملوا، ان شاء الله العباد اللي وثقت فيا ان شاء الله باش تلقاو احسن version تاع علاء. هذا défi جديد بالنسبة لي انا، ان شاء الله باش يكون le plus décisif بالنسبة لل carrière نتاعي ان شاء الله. ترجي الدولة.